بلادكم وينكم وينكم تو بلاد الرشاوي وينكم وينكم تو بلاد الحجرة بلاد العارف بلاد الكتاب. مازال الناس تموت في الجوع، مازال ال problème تاع سكنة، الناس تسوفري. اكرهنا اكرهنا. نتكلم موضوعية. الرشوة اخطر من الارهاب يا اخي. انا في الارهاب ما قدرتش نكون موضوعي والدم تاع الجزائريين يسيل. تحب نسكت اليوم ونكون موضوعي والدراهم تاع الجزائريين يتسرقوا؟ والله الا عندك الحق. ناس كانوا عايشين في appartement رجعوا des villas. انا نتكلم على الموضوعية فقط. ما كانش موضوعية. خلاص. Y a pas d'objectivité ici. C'est une guerre. تسي فيها كان في هاد البلاصة الموت تنادي. كان تصير تبيع البلاد تروح تهاجر باي باي بلادي. تسي في هاد المكان في هاد البلاصة الموت تنادي. كان تصير تبيع البلاد تروح تهاجر باي باي بلادي. توسي وين ساكن مشي بلا صغار مساكن ديجا حشيشة ساكن حلقة خابط ساكن وساكن ساكن ساكن ساكت عزاك في وقت الصح صح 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 الصاحب تخمم دير la révolte دير اصحاب السلطة محوطة نحلف هاد المكان jamais عذباتو الشرطة والغلطة ماشي تاعي اي ماشي بيدي كي كبرت خلقت تربي تهنا وما كانش عندي في وقت العين مغمضة بكريم يسرى وبومضة يا قاتل يا مقتول والقول طايح مقتول بمضة عرضة راك معرض للخطر في la presse الناس تحكي لك صباح في الخبر تكاسي تريسكي في السكرية تاكل يا تتاكل يا تكون نقنون مع القانون ولا اوراكي لكن طاقل مادام الممنوعات يوصلوا عادي كام تسي في هذا المكان الموت تنادي. تسي في هاد المكان في هاد البلاصة الموت تنادي. كان تصير تبيع البلاد تروح تهاجر باي باي بلادي. تسي في هاد المكان في هاد البلاصة الموت تنادي. كان تصير تبيع البلاد تروح تهاجر باي باي بلادي. كم تسي وين عايش العباد ولا وهوايش لا رحمة في بعضهم قالوا لها ما تبقايش روحي لبعيد تلقى يا عبد ليك صغار حنايا حكم الرشوة المادة علينا طغى والغادو السربة كذب بكري كنا لي كان ديب الكريم حاكمين وين يكونوا مكاتب الشبيبة بالكيف بكريم بدريب بزرب بجريم بترول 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 لولولات بدبرول بالدبلوم من الباب مغلوق هاك تقرا مذكرة شاب مات مشلوق خادم خمسة بالحبة حبة هلكتني الصبة والسبة بدات بسبة l'entourage صغر وخلطة كي خرجنا للضو والو chômage وعضو repris justice ما يكزيستيش عليه نقضو عايشين بالدمعة كثير فينا اللي تمحى ماضي حاضر يضر بين جناية وجنحة رد الاعتبار ما كانش souffrance و dégoûtage الحاكم ما شفنا والو من قانون الإدماج في حياتك انت سايق طريقي بالعوايق service وخدمة كان عقبتك فينا فايق كانك appelé recherché سرحني سولي الوضعية عاصي دولة مانيش عاصي والدية ما فهمتش كامل اللي يشوفوا فينا flou كامل des voyous في ال système خلاني fou الغاز كبيرة تحوم السنة والفرجة عزمة نكام توسي الموت تنادي في المكان.